سلام ترى كاب ساتلايت تلفزيون إريسات يبتعكم كبرات تقاتلتنا نلوم قدام 4 حملة 2026 زدلنا لكم زيناتات شعبه قربي وفلما قن أرستاتو تقراواي تقديدو خقادل كم زي بلو تقليسو سراوي السودان الاستراتيجيكاوي كتما كرموك داقمين محاز متكعتي يحيلو الله حبرت أفريقيا أب الصوماليا زكاير زلو تلو خدق في سلامة بزملكة توت أخيبا تسويعو بسعودي زمرح كيدان قبل علو جل حوتي زيد باقم سوقمتي كم زو السدا تنكيغو قبل ديمقراطياوي ريبابليك كونغو بإيبولا استلخفو سبات العلي شحن حموش تميتن كم زبطح تقليتو نا أفريقاويان سدتنياتات برهرهين للقسن مقبال كم زد اللي تقليتو إرتراوي أتليت بينام قرماي مسحداس قانتو تاريخ سند تبقيسو أبو منبر ودب بهراو بايتو عباي تقراي بايتونا كدانا أمنا كم تقارو خنقادل كنقالسن زقدل على أخول فتحاوي مخنياتا لنا زبال خوينو انتو خونا قلنا تقراواي تقديدو خقادل كم زي بلو قليتو سرعات بلتقلنا حطو تقارو خملس وعل بريتوريان حق منقستن كخبر دلونت كم زي بلو زمل كتخدانا أمنا خلونا تقارون الأولونتن كالرقاقت زي تمازابل هزبنا كملس نزتفت أمنات انتت فتحن تحتاتنتن كالرقاقت كم هزبي قوفو خمستتن كفنهبي خقالسن كعسلن يقبا إلو ودب بايتونا أب قجود قفان مسلافن زرق زلو خلطات أب مريس زلو چبوت نقر نمتراي كوميتي أتايشو يتصنع خمزلو لو مقدام 4 حملة أب واناو خلطات تقراي أدهيبو أب زهابو مقلتي قليتو تقراي ناي كله تقراواي بمخانا أب مدام مسلاف قفافن زقففن كهولو يبولون بمبال أب قداي تقراي كله تقراواي بمعرخ قالس تسويعو تقارو معر نقادل اللان نسلف اللان مسلنان حتى اللان تقراي كتلونا يقبا زبالا خلال أمنا حد بعال سلطان تقراي دقو أسلفو قالس مبر خبتخان دق خانا وصاي عديا غميتقا ختقالس كتقددنا يكالن يلو تقارو نفتن مبراين السعارن بمبال اتمريتنا هزب تقراي مبرنا يحد ودب بزي مخانو منسي تقراي كقفاف زي كونس امينو بفقادو تقاليسو خعوات تقراواينتو ادل ديلو بروباغندا صلات خمكن تصويعو محزننا تركب هزبي مس هزبي صمدو تطناخيرو حمام رأس بلصقنا خوينو بمهلاو وقع خرحق اب زخللو درجه خمس ركب بمملكات اب اثيوبيا سغغر منغست خلو اب قرن افريقيا دما زباوي فتح خمزه دلي طلب ودب بايتونا مخانو انصيرو سراوي السودان نتا أبدوباوي مبرق السودان جزء سماوي نيل تركب مسكل البينشانغول جموز إثيوبيا تداوب باستراتيجيكاوي كتما كرموك داقمين مقوطة تمال عربي سلست حملة تشعيسنا شدشتن متنا سفح متكعة خمس جمرة إن منشتاتو سراوي بمتكاس أقل قلوث زينا أنا دولو حبيرو أزي بدحرواي متكعتي دحرتي بإمارات عرب زي دقف حيلتات قلتوف دقف المشارق طومن مليشان هزباوي من قصقاص حرنا السودان السمين أبو ورح مقابتنا إزعامة خرموك دحر محازم أبو الزوبا سمياوي نيل السودان أوارح زتأنح وتحدلا والسرحيتات سعيبيو اتوم من اتوم كعقب زحاتو من جتات سراويت كم زغلطو سراوي السودان مشارقتو من ابو سناسن كرموك اب تركبنا قدميت مسمر حيزومو زلو بوتاتات حيلتات قلطف دغف ساعات ابزو سدوغ كبيد متقعتي فصيمو مالو اب ملأت دوب وغ حيلو بزلو الاوان سراوي السودان اب دبوباوي مبراق زوبا سمياوي نيل نزركبو حيالو خبابيتات مليسو اب تحت قططرو خمزاتو افليطلو سبب سلطان السودان إثيوبيا أبزوبا سماوي نيل نزنقسقسو خلال حيلتات قلطف دقفن هزباوي منقسقاس حرنا السودان السمينن دقف قربت هبالا بمبال كخصو مصنحهم صبصبات يحبرو أب تقادو بإثيوبيا تركب كتما كرموك أبرس كتما اتخلل زخونات أد دمازين قلتلا أب زوبا سماوي نيل كابز ركبا عبيت ختماتات حنتيا إتا ختما قندم التحالفيت مسمرات قرب ناب إثيوبيان دبوب سودان زوسلا قداسي زخونه متحالفي مسمر سلا تقوطاطر استراتيجيكاوي تا قداسنت كم زلوا ايو زتقاس كوميشن حبرة أفريقيا بزعبا متاعي تلوخو دقفن من رقاقان حبرة أفريقيا أب سوماليا نمزتاي بسلسة حملة خلتشان شلوشتن هتوت آخيبا كم زتوعي سبسابات يحبرو إذا هتوت تسوعي الزغربة أمريكا أمو داتانا زعمت بيت صحفة دقف حبرات هاقرات أب سوماليا زهبو فاينانساوي دقف كم التقوارط زحبر دبدابيك أب واشنطن بعلت حدا حملة خلتشان شلوشتن دحرم الآخو سعيبيو
ኣብዚ ሕጂ እዋን ሓይልታት መንግስቲ ሶማልያ ግብረ ሽበራዊ መጥቃዕቲ አልሸባብ ኣብ ዝምክተሉ ዘሎ እዋን ኣስታት 12,000 ሰራዊት ሕብረት ኣፍሪቃ ተዋፊሮም ይርከቡ። እቲ ካብ ሕቡራት ሃገራት ዝረኽብዎ ዝነበሩ ሎጂስቲካዊ ደገፍ ድማ ንህልውንኦም ወሳኒ ምንባሩ እቲ ጸብጻብ ይሕብር። ኣሜሪካ ብተወሳኺ ኣብ መጻኢ ባይቶ ጸጥታ ሕቡራት ሃገራት ንሎጂስቲካዊ ደገፍ ልኡኽ ሕብረት ኣፍሪቃ ኣውሶም ዘሕልፎ ውሳነ ክትቃወም ምዃና ኣፍሊጣላ። ነቲ ናይ ኣሜሪካ ውሳነ ብምኹናን እዚ ውሳነ እዚ ቁኑዕ ኣይኮነን፣ ብዘይ ፋይናንሳዊ ቀረብ ኣሜሪካ ኣብ ልዕሊ እቲ ኣብ ሶማልያ ዘለና ተልእኾ መስመር ክንሕንፅፅ ክንግደድ ኢና ክብል ስሙ ክገልጽ ዘይደለየ ላዕለዋይ ዲፕሎማት ኣፍሪቃ ኣጠንቂቑ። ኣሜሪካ ኣብ ደብዳቤኣ ካብ 2007 ጀሚሩ ኣብ ሶማልያ ዝካየዱ ተልእኾታት ሕቡራት ሃገራት ኣስታት $2 ቢልዮን ከም ዝመወለት ገሊጻላ። እዚ ድማ ኣብታ ሃገር ንዝተዋፈረ ሰራዊት ኣፍሪቃ ዝውዕል ልዕሊ $1.6 ቢልዮን ዝሓወሰ ክኸውን ከሎ ብተወሳኺ ንሓይልታት ጸጥታ ሶማልያ ብኣማኢት ሚልዮናት ዶላር ዝቁጸር ሓገዝን ብቢልዮናት ዝግመት ሰብኣውን ልምዓታውን ደገፋት ከም ዘጠቓልል ሓቢራ። ኣሜሪካ ኣብዚ ውሳነ ክትበጽሕ ዝኽኣለትሉ ምኽንያት ሶማልያ ኣንጻር አልሸባብ ዘይተኣማምን ምግስጋስ ክትገብር ንጸጥታዊ ስራሕቲ ባዕላ ክትውንንን ወይ ድማ ኣብ ጽላት ጸጥታ ዓሚቕ ጽገና ክትተግብር ብዘይምኽኣላ ምዃኑ ጸብጻባት ይሕብሩ። እነዚ ጉዳይ ብዝምልከት ኮሚሽን ሕብረት ኣፍሪቃ ይኹን መንግስቲ ሶማልያ ክሳብ ሕጂ መልሲ ከም ዘይሃቡ ጸብጻብ ኤኤፍፒ የመልክት። ኣብ ውሽጢ 10 ዓመት ንፈለማ እዋን ነፋሪት ኢራን ኣብ ሰንዓ ድሕሪ ምዕላባ ኣብ መንጎ ስዑድ ዓረብን ዕጡቓት ሑትን ዘሎ ምስሓብ ናብ ዝለዓለ ደረጃ ከም ዝበጽሐ መደበር ቴሌቪዥን አልጀዚራ ሎሚ 4 ሐምለ ኣብ ዝዘርግሖ ሓበሬታ የመልክት። እቲ ብዓለም ለኻዊ ደረጃ ተፈላጥነት ንዘለዎ መንግስቲ የመን ዝድግፍ ብስዑድ ዝምራሕ ኪዳን ንልኡላውነት የመን ወይ ንስዑድ ዓረብ ዕላማ ንዝገበረ ዝኾነ ይኹን መጥቃዕቲ ብዘየዳግም ቆራጽነት ክምክት ምዃኑ ኣጠንቂቑ። እዚ መጠንቀቕታ ዝወፀ ዕጡቓት ሑቲ ንነፈርቲ ውግእ ስዑዲ ብምኽልካል ሓንቲ ሲቪላዊት ነፋሪት ኢራን ኣብ ርእሰ ከተማ የመን ሰንዓ ክትዓልብ ድሕሪ ምፍቃዶም እዩ። ኣፈኛ ሑቲ ያሕያ ሳሪዕ ኣብ ልዕሊ መዕርፎ ነፈርትን ኣገዳስነት ትካላት ስዑድ ዓረብን ኩለ መድያዊ መጥቃዕቲ ክውልዕ ምዃኑ ከጠንቅቕ ከሎ ኣፈኛ እቲ ኺዳን ጀነራል ቱርኪ አልማሊክ ብወገኑ ሑቲ ንነፋሪት ኢራን ብምፍቃድ ከም ወደባትን መዕርፎ ነፈርትን ዝበሉ ሲቪላት ትካላት የመንን ሓደጋ የቃልዕ ከም ዘሎ ገሊጹ። ብዓለም ለኻዊ ደረጃ ተቐባልነት ዘለዎ ፕሬዚደንታዊ ባይቶ የመን እውን ነቲ በረራ ኢራን ልዕላውነት ሃገር ዝግህስን ኣህጉራዊ ሕጊ ዝጥሕስን ክብል ብጽኑዕ ኾኒንዎ ኣሎ። ኣብ ዲሞክራሲያዊት ሪፓብሊክ ኮንጎ ዝተረኣየ ለበዳ ሕማም ኢቦላ ቁፅሪ ዝተለኽፉ ሰባት ልዕሊ 1500 ክበጽሕ እንከሎ ብዝሒ ዝሞቱ ድማ ናብ 473 ዓሪጉ ከም ዘሎ ሎሚ 4 ሐምለ 2026 ዝተዘርግሐ ጸብጻብ ኣገልግሎት ዜና ኣነልዕሉ ይሕብር። ሰበስልጣን ጥዕና እቲ ሃገር ከም ዝሕብርዎ እቲ ለበዳ ካብ ዝኽሰት ጀሚሩ 213 ሰባት ሙሉእ ብምሉእ ክሓውዩ እንከለዉ 628 ሕሙማት ድማ ሕጂ እውን ኣብ ትሕቲ ጽኑዕ ሕክምናዊ ክንክር ከም ዘለዉ ገሊጾም። እቲ ለበዳ ብፍላይ ኣብ ኢቱሪ ሰሜን ኪቩ ከምኡውን ደቡብ ኪቩ ኣብ ዝተባህላ 3 ዞባታት ብስፍሓት ዝረአ ክኸውን ከሎ ልዕሊ 11,000 ምስቶም ሕሙማት ርክብ ዝነበሮም ሰባት ብቐጻሊ ክትትል ይግበረሎም ከም ዘሎ ተገሊጹ። ሚኒስትሪ ጥዕና እቲ ሃገር ኣብ ሕብረተሰብ ዝረአ ዘሎ ተቃውሞ ንምብዳኽ ዓቕምታት ህዝባዊ ምንቅስቓስ ሰራሓውቲ ምስፍሕፋሕ ይሰርሕ ከም ዘሎ ገሊጹ። ማእኸል ምክልኻልን ምቁፅጻርን ሕማማት ኣፍሪቃ ነቲ ለበዳ ንምምካት $910 ሚልዮን ሓገዝ ከም ዝተረኽበ ሓቢሩ። ፕሬዚደንት እቲ ሃገር ፌሊክስ ትሺሴኬድ ብወገኑ ንለበዳታት ውፅኢታዊ ምላሽ ንምሃብ ሓድነትን ዓቕሚ ጥዕናን ኣፍሪቃ ምሕያል ኣገዳሲ ምዃኑ ኣስሚሩሉ። እዚ ብዓይነት ቫይረስ ቡንድብግዮ ዝመፀ ናብ ኡጋንዳ ዝሰፍሐን ለበዳ ኢቦላ ብውድብ ጥዕና ዓለም ኣህጉራዊ ኣገዳስነት ዘለዎ ህፁፅ ኩነታት ህዝባዊ ጥዕና ተባሂሉ ከም ዝተኣወጀ ጸብጻባት ይሕብሩ። ኣብ መበል 250 ዓመት ናጽነት ኣሜሪካ ርእሰ ሊቃነ ጳጳስ ሊዮ 14 ኣብታ ቀንዲ መስመር ስደተኛታት ዝኾነት ደሴት ላምፔዱሳ ዑደት ብምክያድ ንኣመሓደርቲ ዶባት ኤውሮፓን ኣሜሪካን ጽኑዕ መልእኽቲ ኣመሓላሊፎም። ቀዳማይ ኣሜሪካዊ መበቆል ዘለዎም ፓፕ ሊዮ መበል 14 ካብ ኣፍሪካ ናብ ኤውሮፓ ንዝስደዱ ሰባት ዓባይ መእተዊት ናብ ዝኾነት ደሴት ኢጣልያ ላምፔዱሳ ዑደት ኣካይዶም ኣለዉ። እቲ ዑደት ሕብረት ኤውሮፓ ጽኑዕ ንስደተኛታት ዝሰጉግ ሕጊ ካብ ዘውፅእ 2 ሰሙን ኣሜሪካ ድማ መበል 250 ዓመት ናጽነታ ኣብ እተኽብረሉ እዋን እዩ ዝካየድ ዘሎ። እቶም ወዲ 70 ዓመት ፓፕ ስሞም ዘይተፈልጡ ስደተኛታት ኣብ ዝተቐበረሉ መቓብር ብምጽላይ ዑደት ዝጀመሩ ክኾኑ ከለዉ ንህዝቢ ኣሜሪካ ኣብ ዝለኣኽዎ ደብዳቤ ሓጎስ ድማ ስደተኛታት ብርህራሄን ልግስን ምቕባል ጉቡእ እዩ ኢሎም።
مخبار مسل سدتنياتات كند علامهم زغبرو بابليو مس محدرا دونالد ترامب بسنكي جاملاوي مسغوق سدتنياتات تلغاغامي مسححاب كم زحلفو زذكر كوينو حجون المسرح سدت وحسن حقاون منقدتات كخفت صوعيد كم زغربو صبصابتي ارتي افريقيا يحبر أفريقياوي كوخوب تقداداماي بنيام جرماي بحداس بشكلتا مس حداس غانتو وانچ عالم زعتر كوخوب تصواتاي نبر انستان تسنيو ابزور فرنسا 2026 لاغما عود كمزغب تبغيسلو اتي ودي 26 عامت إرتراوي تقداداماي اب 2024 حدا مدرخ نايت الزور استعوت فلاماي تسلم أفريقياوي بمخان اب ملع عالم دميقو منبارو ايرسعن ازي تراي زي كوناس كينيوزيون قتل ماليا وديو نمزازمي مسمر تور دي فرانس سغره فلاماي أفريقياوي منبارو ندمقتو اغزيف ويو ابز حلف عامت كابتن حموشت عامتات صلحلا بلجماوي تغانتا انتر مارشي وانتي بمسنباتنا بان اس ان سايكلينج تتصمبيرو حدا كابون انتنا يتاغانتا وانچ عالم 2010 زعتر اسبانياوي عند ماخل كلب برشلونه نبر اندري انيسيتا مخانو يفلط بنيامن بي بي سي ابز خبو قال نتقد مخلت عامت استوغانا صفا عوتات كدغمو نقيلو خمزلو يغلص بنيام زنبرا كلب انتر مارشي وانتي بعين غنزب نصقل مس ان اس ان كتولادر زي تخل كلبيا حدا استون ووغز تبهله سويزرلانداوي تكال وفري كم اون نفر استبهله بانستان مشارقتون استمسرته موعاوي سبورتن كوبانيان زمول بمخانو حيال عقمي زلويو بنيام ابز عامت زي اب يو سي اي ودرات زمزغبو عوتات ون مرأيا ناي زبلጫታት زمخانيو زغلص ابتي اب اسبانيا استخايده ودر فولاتا كومينيتات فالنشيا قطليا نطبታት زلوا ماليا معواتو ون نغسغاسو زمالختيو نيرو بنيام ابتناي زحلف عام زور فرنسا قطليا ماليا نمچبات اب زكايدو هلخ سالساي وጪ منبارو زذكريو لو عامت ግን ዳግማይነትን ምስሊ መልክዕ ምድሪ ክረምቲ ፈረንሳ ትመስል ማልያ ደጊሙ ክምንጥላዩ ሃቂኑ ከምዘሎ ዝገልጽ ዝበዝሑ ተንተንትን ተዓዘብትን ከም ዝብልዎ እቲ ኤርትራዊ ኣብቲ ኣብ ደቡባዊ ምዕራብ ፈረንሳ ካብ ላነሚዛን ናብ ፓው ዝግበር ሓሙሽተ መድረኽ ብደገፍ ስልታውያን ኣባላት ጋንትኡ ብቕዓቱ ከመስክር ዝሓሸ ቀዳማይ ዕድል ኣለዎ ይብሉ بنيام جرماي أبزور فرنسا 2026 زساتف انكو أفريقياوي إيو انتخونه أسرو زسعبو كالوت إيرتراويان تقدمت بشكلتا نبز عالماوي مدرخ خلقلو مخانوميو زأمن حدا خاب أمون ودي 10 عامات ملكياس ما أخلا إيو إزكي إلا قصبتاوي قددم زخونه من إساي أبز حلف ورحي أبستخايلة هقراوي تشامبيون ترقيا إيرتراز تعوت إيو إيرترا أب أهجر أفريقيا بقددم بشكلتا مريح بوتا حزاز اللي هجر كوينا كم هينوك مولو برخان SDS أستانا ناتنقل تسفاتين موفيتار كم أون أبزور فرنسا استساتفة فلما يتسلم أفريقاوي بمخان تاريخ السرح دانيال تغلاهي مانوتون زبولو وريات تقدمتي زفريتيا بزحات أب أوروبا زركوب إيرتراويان نزين حمشاي جزي بلوت أفريقاوي تقداماي كوينو استشلم بنيام جرماي نمدقافنا بسبانيان وساني مدرخات فرنسان كو حزو تثبيت يقبر اللهم بنيام جرماي كاب 2020 تحيزو حموشته جزي بلوت أفريقاوي تقداماي تباهيلو مشلامو يفلت كبرات تقاتلتي ندلو مقدام زبلنا يوم زيناتاتنا زم كتكتاتلوهم زصنعكم يمسلون يروم سوني بخالوت زيناتاتنا حساب نراقب سسنا يو نمني لكم